ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ معاكم مدام نوره من قناه منوعات نوره، وجايه لكم النهارده عشان نشوف هنعمل ايه ان شاء الله لتخزينات الفراخ بتاعتنا لشهر رمضان، وازاي نقدر نعمل حاجه دلوقتي تنفعنا في العزايم كويس جدا، وتكون من اجمل الحاجات اللي بتبقى محطوطه على سفره رمضان. الصراحه الفراخ اللي هنعملها مع بعض النهارده بتكون جاهزه، بتطلعها كده من الفريزر على الفرن على طول، حتى لو سبتها تفك مفيش فيها مشكله خالص. تمام كده، وما بتعمليش اي حاجه فيها خالص الا بتطلعيها من الفرن وتاكليها باذن الله. لو انت عايزه تعرفي طريقه هتنفعك كتير كتير في تخزينات رمضان استنيني. زي ما انتوا شايفين يا حبايبي، انا معايا فرختين اتنين كبار، حجمهم يعني كويس زي ما انتوا شايفين كده. انا مش هعمل الفرختين دول، انا حابه استفاد برضو ان احنا نوفر يعني ايه، نقارن كده الميزانيه بتاعت شهر رمضان ان شاء الله. فهقول لكم هعمل ايه فيهم دلوقتي وانتوا معايا كده. بصوا يا حبايبي، اول حاجه النوع اللي احنا هنعمله مع بعض دلوقتي ده، انا ببقى محتاجه الفرخه سليمه زي ما انتوا شايفين كده، ده شكلها، وبنقطعها من ورا، شايفين من الظهر بتاعها كده للاخر. تمام، الفرخه بتاعتي مغسوله كويس جدا اهي. انا هي دي يعني الشكل اللي انا عايزاه للفرخه بتاعتي. هنعمل بس كده، دي التقطيعه اللي احنا محتاجينها في النوع بتاعنا النهارده. انا هنا بقى مش عايزه الفرختين الاتنين، انا هاخد فرخه ونص بس كده. هتسيبهم لي برضو بنفس الشكل ده، انا مش عايزه اجي ناحيه الفراخ بتاعتي باي شكل. هنا بقى انا عايزه اللحم بس بتاع الصدر بتاعنا كده. انا بعمل معاكم كل حاجه على فكره زي ما انا قلت لكم بمنتهى الاريحيه، زي ما بعملها لنفسي بالظبط. دولت انا مش محتاجه، ثواني، مش محتاجاهم معايا دلوقتي. هعملهم انا بالنسبه لي، هعملهم دلوقتي بس هينزل لكم فيديو تاني هتستفادي من الصدرين دول برضو كتير جدا كده. تمام، يبقى احنا كده معانا الحتتين دولت احنا محتاجينهم دلوقتي. بقى انا بالنسبه لي انا هحط، طبعا هشيل الجلد ده، هحط دولت مع التتبيله دي بس. ولنفرض ان دولت فرختين حد فينا عايز يقسمهم كذا وجبه. تخيلي من الفرختين دولت ان شاء الله هيكونوا وجبه كبيره معانا، هعملها لكم وهتعرفوا هي ايه. ودولت كده ممكن تاخدي ولنفرض نص لو انت هتقدري تكملي بالفرخه بس، او تقدري تاخدي ورك واحد بس على دوت وعلى الحوايج بتاع الفراخ هي ورايا برضو، وتقدري تعمليهم وجبه لوحدهم. يبقى احنا كده من الفرختين طلعنا 3 وجبات، فاهميني؟ يعني دي، ثواني هجيب لكم برضو الحاجه عشان تفهموني. بصي كده، خلاص البلانشه انا مش محتاجاها. بصوا دولت الفرختين بتوعنا، ديت مليانه لحم زي ما انتوا شايفينها، على فكره فيها لحم، مش ناشفه يعني، لا فيها لحم. والحوايج بتاعتي دي للي بيحبوها طبعا. تخيلوا دولت كده، وممكن تاخدي النص معاهم لو انت حابه. يبقى احنا كده من الفرختين عملنا 3 وجبات، وهتعرفوا الوجبات ده هنشكلها ازاي. يا اما طبعا بالنسبه لي لا، انا محتاجه الفرخه ونص مع بعض. تمام، دي وجبه ودي وجبه. وقت تاني ممكن تعملي دي كده، يعني بصوا ببصلايه بقرن فلفل كعشوه او على سحور لو انت حابه، بس طبعا مش مستحبه قوي في السحور والكلام ده. انا اقصد يعني ايه، وجبه خفيفه تكون جنب طبق مكرونه او اي حاجه لو انت حابه، وتقدري تاخدي ورك من ده. يبقى احنا من 3 فراخ طلعنا 3 وجبات نقدر نستخدمهم. سيبوكوا بقى من ده.
هنا بس هفصل، انا بعمل معاكم الحاجه مش فاصله الكاميرا خالص اهو. هنا بس هقطع دي كده، تمام كده فراخنا جاهزه. يبقى فاضل معايا التتبيله، هنشوف هنتبل ازاي. هنا يا حبايب قلبي للتتبيله اللي احنا هنعملها دلوقتي حالا مع بعض، محتاجه ده علبتين زبادي كبار. ممكن تبدليها عشان اللي بيخافوا يحطوا الزبادي في الفريزر، بس انا جايباها زبادي على فكره لسه معموله امبارح، وبالتالي هتقعد معانا، وطالما اتجمدت ما تقلقيش منها خالص. هنا في الخلطه اللي هعملها النهارده بتحب الليمون، حاطه 3 مكعبات ليمون. حبيت اجيب لكم برده المكعبات عشان اقول لكم ان التفريزات بتنفعنا هي. ومعاهم معلقه صغيره خل، 3 مكعبات ليمون يعني 3 ليمونات، ومعاهم معلقه صغيره خل. هنعمل ايه بقى؟ هنحط في التتبيله دي الزبادي، من اجمل واشيك الفراخ والله العظيم، وهتعجبكم طعمها جدا. هنا بقى معايا معلقتين 2 كبار كركم، ومعلقه كبيره زعتر، والاتنين دول اساسي، تمام. وهنحط زيت كده، انا عشان ما بفضلش التوم في اكل قوي، فدايما تلاقوني بستخدم توم شويه صغيرين، بس هي محتاجه توم. دولت معايا 3 فصوص، تقدري انت تحطي 5 أو 6 مفيش مشكله. وهنحط الملح بتاعنا، بتخليها مظبوطه علشان دي هتدخل الفريزر، يعني ما تخليهاش حادقه قوي. ومعايا طبعا معلقه فلفل اسمر، شايفين التتبيله بتبقى من اجمل التتبيلات. وبقول لك انت دلوقتي هتشوفوا يعني انا هعملها معاكم ازاي، هتطلع على الفرن على طول باذن الله. كده التتبيله بتاعتنا كده جاهزه. طبعا كده خلاص الخلطه بتاعتي خلاص جهزت. هاخد انا بجيب دايما العلب والحاجات دي عشان ادعك الفراخ كويس جدا بالخلطه بتاعتي. هنسيب معلقه واحده بس عشان احطها على وشها بعد ما ادهنها. اعمليها من دلوقتي هتنفعك كتير دلوقتي، بس علشان خاطر الكاميرا وكده انا هدعكها كويس جدا جدا بالخلطه دي وهي في العلبه كده، وهوريكم بقى هنحتفظ بيها ازاي في الفريزر. ده يا حبايبي شكل الفراخ بتاعتنا بعد ما عملتها بالتتبيله كويس جدا، وخدت الباقي حطيته على الوش، برغم ان هي مش محتاجه التتبيله كتير. التتبيله بتاعتها والخلطه دي ما تفتكريش ان مجرد خلطه احنا حاطين الفراخ فيها، لا خالص. انت بتبقى معاكي صوص كده بيبقى طعمه جميل جدا، وبتعملي جنبها رز بسمتي بالكركم او رز البلدي بتاعنا عادي بالكركم وبالزبيب، وتقلي بطاطس، ويبقى اجمل يوم وطعمها جميل جدا، وتبقى فطارك سهل. لو بالفرد عندك عزومه تقدري تطلعيها صنف في وسط العزومه جاهز جدا ومفيش فيها اي حاجه. في ناس بيقولوا لي يا نوره التتبيلات يعني احنا مش بنحب نحط الفراخ في قلب الفريزر، التتبيله بتحافظ عليها على فكره، يا دوبك العظم بتاعها بيبقى من جوه غامق بسيط جدا لا يذكر. انما لو انت دخلتيها نيه من غير اي تتبيله خالص، يعني تجيبي الفراخ وتغسليها كويس جدا وتحطيها في الفريزر، العظم بتاعها بيغمق جدا، التتبيله بتحافظ عليها. انت شوفي انواع التتبيلات اللي انت بتحبيها، انا لسه هنزل لكم تتبيلات تانية هتعملي بقى كده هتحافظي على الفراخ بتاعتك. يبقى احنا هنا دي وجبه، وقلنا الحوايج بتاع الفرخه مع اي حاجه تعتبريها وجبه، وممكن دولة تعملوهم وجبتين، وعندنا ده هنعمل بيه حاجه برضو هتبقى معانا وجبه. يبقى انت بالفرختين عرفتي تطلعي احسن حاجه. دلوقتي عملنا تتبيله وهنعمل حاجه كده هتنزل لكم على طول. يبقى كده قلت لكم على حاجات هتفيدكم كتير. اشوفكم في فيديو جديد، سلام. قبل ما اقفل، ده لها غطا على فكره انا هعملها فيه واقفلها، لو مش حابه يعني لو مش عندك ده عادي خالص حطها في اكياس او اطباق فل مفيش فيها اي مشكله خالص، هتكون جاهزه معاكي برضو تطلعيها تحطها في الصينيه اللي انت عايزاها كده. تمام. في اي سؤال تاني اشوفكم في فيديو جديد، سلام.